السلام عليكم العشران. في الفيديو اللي فات سحقنا الضمائر، واليوم غنركبوا ليهم المحرك. ما يمكنش تقول انا كنتعلم الالمانية بالعربيه، ونفس الشيء في الالمانيه، خاصك تعرف كيفاش تصرف الفعل باش تهضر بحال الالمان. اليوم غنعطيكم كود النهايات السحري اللي غيخليكم تصرفوا الاف الافعال العادية في دقيقه. وجد ورقة وستيلو ويلا نطحنوا هاد الدرس. الأفعال في الألمانية بحال الميكانو. غناخدو مثلا فعل lernen، يتعلم. أي فعل كيسالي ب en، هذيك هي الرويضة اللي غنبدلوها. غنحيدو en وغيبقى لينا الساس lern، ثابت ما كيتبدلش، والخدمة كاملة غتكون في الآخر. دابا قيد عندك هاد الكود. هادو هما النهايات اللي غتلصق في الساس. مع ich كنلصقو e، ich lerne. مع du كنلصقو de، du lernst. مع er، sie، es كنلصقو de، er lernt. مع wir و sie، الاحترام، كيرجع الفعل لأصلو، bon، wir lernen. ومع ihr كنلصقو de، ihr lernt. هاد الكود كامل جمعته ليكم في كتابي الرقمي طحن اللغة الألمانية باستعمال قاعدة الألوان. غير كتشوف اللون كتعرف النهاية المناسبة بلا ما تبقى تفكر بزاف. هكا غتختصر عليك شهور ديال الحفظ الممل. الرابط كاين في الوصف. دابا نطبقوا الكود ديالنا على فعل machen. ركزوا معايا. مع ich غنلصقو e وتولي ich mache. مع du غنلصقو st وتولي du machst. مع er، sie، es كنلصقو t وتولي er macht. مع wir كيرجع الفعل لأصله، wir machen. مع ihr كنلصقو t وتولي ihr macht. ومع sie ديال الاحترام ديما sie machen. شفتو؟ الساس mach بقى هو هو والنهايات هي اللي تبدلات. اختبار الفهم: صرف لي فعل trinken، يشرب، مع الضمير du. كتب الجواب في التعاليق باش نتأكد بلي الكود وصلك مزيان. تبارك الله عليكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي. ما تنساش دير لايك وتعليق و partage الفيديو مع صحابك. Tschüss. هاد الكود كامل جمعته ليكم في كتابي الرقمي طحن اللغة الألمانية باستعمال قاعدة الألوان. غير كتشوف اللون كتعرف النهاية المناسبة بلا ما تبقى تفكر بزاف. هكا غتختصر عليك شهور ديال الحفظ الممل. الرابط كاين في الوصف.